طبعا احنا رح نكون يا جماعة معاكم كل يوم تقريبا ومن خلال اثير راديو وتر وبرعاية منتجات هيلو، طبعا المواد الغذائية، المايونيز والكاتشب وال barbecue sauce وال steak sauce، كل شيء رح نحكي لكم عنه. ولا مش بس هيك، رح نربحكم كمان packages. كونوا معنا وكونوا كتار، كل يوم رح نكون معاكم من الصبح ومرات الظهر ومرات المساء معاي ومرات حتى كمان لغاية الساعة 9 بالليل، ورح نربحكم packages مقدمه من منتجات هيلو. البرجر انت تعمليه بالبيت، ال chicken، ال french fries انت تعمليه بالبيت، وهذا كليته ماذا يحتاج يا جماعة؟ يحتاج هيلو. اقول لكم شغله، منتجات هيلو، عم نحكي عن كاتشب، عم نحكي عن مايونيز، عم نحكي حتى كمان اذا جعبالك مثلا صوصات معينة للستيك رح بتلاقي. بس حتى الناس اللي بتعاني اليوم من حساسية الجلوتين، اليوم عملوا لهم منتجات خاصة فيهم خالية من الجلوتين لحتى الكل يقدر انه يستمتع بمذاق منتجات هيلو.